صباح النور الفاميلا، صافا كي صبحتوا. انا كي فقت شديت لاباج ديال الجيف واي، حليتها. شوفوا شنو لقيت. كيف ما شفتوا تسينيالا لو كونت ديال الجيف واي، والناس اللي سينيالاوه راهم فرحانين دابا وكيتفرجوا في هاد ستوري. خليكم معايا، عندي لكم واحد الهضره، ولكن قبل غادي نشرح للناس اللي نتوما ظلمتوهم بهاد السينيال، وغادي نشرح لكم علاش ظلمتوهم. اول حاجه غادي نعيط لكم المول لاجونس اللي خدامه معاها انا في هادشي ديال لي جيفواي، اللي هو عبد الله ابو جاد. اجي عافاك. عبد الله ابو جاد هو مول لاجونس اللي كدير هاد لي جيفواي ياك، وانا خدامه، انا وحده من اللي خدامه معاهم. هذه الحاجه الاولى. سي ابو جاد، كتربحوا من هاد لي جيفواي نتوما كشركه؟ جبتوا لنا صداع مع الاستاذ، حشوم عليكم. قول لي، كتربحوا نتوما الفلوس من هاد لي جيفواي؟ وي كتخلصوا شي اطراف وحده اخرى؟ بزاف. بشكون؟ بحال شكون؟ انا نشرح لكم. الوغ اول حاجه، لاجونس هي شركه على سنه الله ورسوله، داكشي ديكلاري وكلشي مقاد، ديما كنخلصوا ضرائبنا، ديما تنخلصوا مسائل ديالنا. وهاد لاجونس تتربح من الديجيتال، داكور، تتربح من الاشهارات اللي كيداروا في لي ريزو سوسيو، يا اما عند دي انفلونسور، يا اما حنا كنمشيو نخلصوا اشهار عند فيسبوك ولا انستغرام، اولا مثلا عند الاستاذه الكريمه، لي كولابوراسيون الى اخره. منين جا الحجر الصحي؟ طبعا حبسنا لي كولابوراسيون، حبسوا لاجونس، حبسات لي زاكتيفيتي ديالها. جاو واحد البنات عند ساره قالوا لها حنا منظمات، حنا كننظموا، داكور، كننظموا هاد المسابقات. قلت لها مزيان، المهم اي حاجه غدار دار قانونيا، ودابا نشرح لكم قانونيا. طبعا انا ماشي ضليع في القانون، دونك الحل اللي لقيت مع المحامي ومع الكونطابل هو انه الا دخلتوا دابا لاباج اوفيسيال ديال ساره، تلقاو تحت واحد اللعيبه مكتوبه فيها كولابوراسيون اي جيف واي ولا غير كولابوراسيون. المهم هذاك لو كونت انستغرام ديال لاجونس، داكور. دونك كاين ناس تيجيو يخلصوا نيشان لاجونس، تيخلصونا. فين تيخلصوا لاجونس؟ يعني غتخلص تي في اللي هي 20%، يعني غتخلص اي بريستاتير خلصتيه تتخلص عليه 17% ديال ضريبه الدخل، وكثر من هذا الشيء تتخلص في الاخر في لي بينيفيس 30%. مزيان، هادشي غير تنهضر على لو كوتي قانون الدوله. كاين اطراف اخرين تيربحوا، انا نشرح لكم. بقاو المنظمين. الوغ المنظمين بكل صراحه الحمد لله كنا سبب في انهم انتعشوا وعاشوا معنا بزاف ديال المنظمين اللي يعيشوا حتى عائلاتهم بديك الفلوس اللي تيربحوا معنا. الا حسبت المجموع ديال داكشي اللي تعطى المنظمين الملايين، داكشي خيالي، ولكن فرقه على المنظمين. كاين اللي الحمد لله ضرب معنا بزاف حيت خدم معنا بزاف ديال لي كيفواي، وكاين اللي شويه. ولكن اللي خاص تفهموا انه قبل ما الحجر الصحي باش دير كولابوراسيون عند الاستاذه الكريمه، راه 10 ولا 20 فوا هذاك لو بري اللي دابا دايرين ديال الاشهار ديال زعما الجيف واي. حنا شنو كنبيعوا بلاصه في لو جيف واي، وانا غنشرح لكم لو ديتاي، سمحوا لي. مشيت بدلت حيت نتوما عارفين قصاي عزيز عليه يرد عليا، هربوا المحبه وداكشي. على العموم بالنسبه لهذا الشيء، الناس من تيجيو عندنا، الناس اللي تيجيو تيخلصوا باش يكونوا في الجيف واي، هذوك الناس تيجيو عند لاجونس، ماشي عندي وماشي عند ساره. هذوك الناس ما عمر ما البنات اللي خدامين معايا في لاجونس ما حددوا ليهم حتى 10,000 ابوني غيتزاد ليه. حنا بامكاننا نحددوا، نتوما تتشوفوا بعينيكم تيشاركوا الحمد لله ديما اكثر من 100,000، ولكن ما عمر ما غنتاجروا في عباد الله، ما عمر ما غنقولوا لهم حتى 20 لان نتوما ماشي بضاعه، ماشي بطاطا من الاخر. دونك اي واحد تيجي وتيشارك معنا في الجيف واي يعني كممول، هادوك الناس كاملين راه تيكبروا بكم، حيت جايين بلا اونغاجمون، ما عارفش راسو شحال غادي، واش غيربح لي زابوني ولا لا، واش غتبقاو معاه مشاركين بعد السحب ولا لا الى اخره. ولكن تيكبر بكم حيت تعتبركم نتوما جمهور راقي، الجمهور ديال ساره، الناس اللي متبعين ساره، الفاميلا، داكوغ. واش في خبركم ان لي كادو الجوائز اللي تتربحوا مكلفه بهم ساره، هي اللي كتعطيهم وهي اللي كتخلصهم، وهي توقف على انهم يتصيفطوا، وراكم تشوفوا لا فيديو اللي تيوصلوا شي حاجه تيصور وتيصيفط الى اخره، وكنبارطاجيو تيلمون هي عطيكم اهميه، وما تيقاش في لاجونس، ما باغاش لاجونس هي اللي تكلف بلي كادو باش ما يكونوش المشاكل، علما انه راكم عارفين دابا الحجر الصحي راه باش تصيفط شي حاجه ولا باش تفيريفي لا كاليتي ديالها ما هي وما لونها، داكوغ. ساره
بعيد على كاع هادشي د الفلوس كامل. انا من 2013 وانا في الديجيتال وخدمتي هي الديجيتال ونربح من الديجيتال عادي جدا. انا كنهضر على لي كيفوي اللي كدير ساره، اي كيفوي اخرى انا ما مسؤولش عليه، حيت انا عارف راه تنعرفوا الكواليس، عارف ان ماشي كلشي صافي ونيشان. انا عندي عائله ما نبغيش ندخل لهم درهم الحرام. مزيان. بالنسبه لواحد والله الا عرفتي واحد السيد كنت نتفرج فيه عزيز عليا، ما تنعرفوش بيرسونيلمون، تالمو كنتفرج فيه تهضر عليا، جا قال لهم كنتحدى ابو جاد ربح 38 مليون من الكيفوي الاخر يعطي 10000 درهم لشي جمعيه. الوغ الا لقيتي عندي 38 مليون ربحتها كشيفر دافير بلا ما نهضروا على التيفيا، بلا ما نهضروا على الضرائب، بلا ما نهضروا على لي شارج، غير شيفر دافير ديال 38 مليون من الكيفوي اللي فات، انا غنعطي 38 مليون كامله صافي، نعطيها ماشي غير الجمعيه، نعطيها لكلشي. مزيان. وما كاينش شي واحد غيقول لي لمن دير الخير او لا دير الخير، حيت الحمد لله كنديرو. هذا اللي دار الفيديو غيشوف سيغمون لا ستوري، بغيت نقول ليه اولا كنحترم الذكاء ديالك، واخيرا كاين شي واحد ذكي كيهضر في هذه المواضيع، ولكن نكونوا متفقين راك كتخلط الصالح مع الطالح، اللي زوين مع اللي خايب. خاصك تعرف وتكون انفورمي، عارف بالضبط كل واحد وداكشي كامل الخبايا باش ما تغلطش، حيت دابا الغلط في هادشي ديال اللي كل توسكي الكترونيك راه ولا تيتحاسب عليه. داكوغ. وباش ما تغلطش حتى الناس اللي متبعينك، لان العاطفه اللي تتحاسب بها ناس اخرين راك تستعملها. مين تتقول له راه فلان ربح 38 مليون، انت ما عندكش مسكين شي يقول ناري تيحقد مسكين، تيحس بواحد النقص وتيجي عندي. فين هي 38 مليون؟ عايش في ابارتمون عباد الله، فين هي؟ الوغ الفاميلات سمحوا لي طولت عليكم، بغيت نكمل بواحد الخلاصه. هاد ليكو سيستيم اللي صوبنا حنايا تنهضر علينا حنا ساره ابو جاد، تيستافدوا منه طبعا الشركات تستافد، تيفيا، الدوله، لي الضرائب كاملين لي زامبو كاملين الانواع ديالهم، حيت حتى ساره باش تنخلصوا على 17% تنعطيوها للدوله. داكوغ. كاين حتى العائلات المنظمه، حيت فين تنقول عائلات ولا اسر تتلقى البنت مع راجلها تيجريو على طرف الخبز، تينظموا معانا في هذه الفتره ديال الحجر الصحي، امهم تتعيط لساره تتبقى تدعي معاها. فهمتوني؟ وعاد الناس اللي تيشاركوا في لي كيفواي كاين عندنا قصص نجاح، كاين اللي تيشاركوا شكون هما مثلا هذوك اللي تيكون في هذوك لي كونط اللي خاصك تابونا ليهم، كاين اللي الحمد لله ديكولا وكاين اللي ما صدقاتلوش باش نكون صريح. وعاد نتوما الفاميلا الناس اللي تيربحوا راه ايفون 11 انا ما عنديش حاليا، ما عنديش ايفون 11. داكوغ. دوك لي كادو فريمون من قلب ساره لقلبكم. داكوغ. وانا اشهد بهذا، وهذه شهاده للتاريخ، ان ديك السيده حمقى هبيله ناشطه كتبغي الناس كتبغيهم. راه الناس راه تنتلاقاوها في لي شو ديالي راه 1000 واحد وتتسلم على كل شيء بالوجه ما تتعياش، وكانت حامله واحد النهار عرفتي سخفات. الحمد لله اللهم فشهد. انا قلت لكم بغيت نوضح باش اللي شاف شي فيديو اللي هذا ما يبقاش يبرز راسو معانا حنايا. داكوغ. تنسطر على حنايا بحال الصراحه انا اللي بقى فيا من هذه القصه كامله هما لي فامي اللي كنت خدامه معاهم، البنات والولاد اللي كنت خدامه معاهم. فريمون ربي لقاني مع ولاد وبدات الناس اللي مساكن كانوا فرحانين وكانوا كيشاركوا معايا لي زوبجيكتيف ديال شنو باغيين يديروا من هاد الفلوس، وكنتو ماشي وحدين تعرفوا. ما نقدرش نشارك حيت داكشي كيبقى خصوصي، ولكن كنت تعرفوا شنو كانوا باغيين يديروا بها. غادي سمحوا لي هادشي نقدر نقول، سمحوا لي انا براسي ما كنتش باغيه هاد السيناريو، ولكن هادشي اللي ما عندي ما نقول. الفاميلا بغيتكم تشجعوا لي ساره. انا نقول لكم علاش ما بغيتش هاد الاكسبيريونس ديال هاد لي كيفواي اللي دارتهم في الحجر الصحي، اللي عند بالها كتعاون الناس وفرحانه بد تتربح عباد الله، فرحانه بانها تتعاون دوك العائلات الى اخره. ما بغيتش تسالي الاكسبيريونس بحال هكا، دونك درت ان كونت جديد للمسابقه. غتدخلوا غتلقاو فيه دي جون، انا نقول لك علاش غتلقاو فيه دي زابوني، حيت هاد لو كونت كنت دايرو باغمي لي كونت اللي تابوناو ليهم في المسابقه في الشروط. يعني كاع الناس اللي مابونين ديجا ليه راهم مطبقين الشروط. اتاكيو بغيتكم تهجموا، نديرو غير 24 ساعه وغادي نديرو من بعد السحب. بغيت تفرح وتعطيكم الجوائز وهي فرحانه، ما بغيتش ليكسبيريونس سالي بحال هكا. راه الا كاين شي واحد بوراس
تيفكر بعقله ماشي بقلبه واستراتيج وتفكر في الفلوس وكيفاش يربح فلوس وداك الشيء راه هو انا، ولكن ولد الناس فهمتي. انتم عارفين. اخر حاجه وغادي نرجع التليفون لمولاتو. بغيتكم ان شاء الله منين تدخلوا دابا تشوفوا داك لو كونط، هاد لو كونط، هاد الناس اللي حنا مابونين ليهم اللي مشاركين معنا في المسابقه راهم مكبرين بكم، وانا نشرح لكم علاش. نتوما كبروا بهم. مور السحب اللي بان لكم يستاهل تبقاو عنده، بقاو متبعينه وشجعوه. شوف راه الارزاق بيد الله، داكوغ؟ يعني ماشي الا شجعتي شي واحد ولا عاونتيه باش يطلع راه غينقص لك من رزقك انت، بالعكس ربي تيجازيك بنفس او لا اكثر من داك الشيء اللي انت عطيتي، داكوغ؟ الا شجعتي دوك الناس طبعا اللي يستاهلوا راه ربي غيسهل عليك حتى نتايا. وهاد الناس علاش مكبرين بكم؟ حيت سامبلومون اللي تيجي يخدم عند ساره او اللي تيجي يشارك في الكيفوي ديال ساره باغي لا كاليتي ماشي لا كونتيتي، حيت حنا ما كنضمنوا له والو، ولكن باغي الناس نقيين وزوينين بحالكم. سيادنا السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هاد ستوري مطلب مني حتى شي واحد نديرو، درتو بشكل ارادي. هذه القناه ديالي، قناه صحفي بدر مجدان، وهذا الاستاتيستيك ديال القناه. انا شاركت في الجيفواي ديال ساره، ديال الخاص باليوتيوب، وكانت واحد الدفعه باش انني قدرت نطلع لهاد المستويات كاملين. كيف ما كتشوفوا في ظرف 90 يوم قدرت نحقق اكثر من نص مليون مشاهده. هذا بفضل الخدمه ديالي وبفضل الدعم ديال ساره ابو جاد من خلال الجيف واي ديالها. ما بغيتش نبين الارباح حتى هي ماشي شي حاجه او تاني، لانني يلا كنت حقق الشروط ديال الدخل باش نبدا نربح من يوتيوب، دونك لا داعي انني نبين. هذا غير فيديو باش نوضح للناس اللي كيقولوا حكا ما حكاش، الناقه وهادو راه كينصبوا ما كينصبوش. الناس راه ما كتنصبش. عندك واحد الخدمه خديتيها جيتي تخلص عليها باش تولش في ستوريات. الاخوان راه الا بغيتي تطلع لاشين ولا بلا هاد الجيف واي ولا بغيتي دير شي حاجه خصك الملايين صحاح. هما كيديروا واحد الثمن رمزي، كتشري واحد البلاصه في واحد المسابقه الجيف واي باش تربح الوقت وتطلع لاشين ديالك او الحساب ديالك في الفيسبوك او في الانستغرام في واحد المده بسيطه. اما الا مشيتي دير سبونسوريزي ولا دير ما غاديش توصل لهذا العدد وخصك مده طويله. اذا الاخوان